الهدف الافضل والامتع باليورو، لامين يامال ولا اردا جولر؟ نطلع بالهدفين، خلينا نشوف مع بعض ونقارن اي هدف هو الامتع. خلينا نشوف مع بعض. اردا جولر هديها بركبته، قص لفوق، ما كان حدا معه، وشاط زي الصاروخ على المرمى. لامين يامال تلاعب برابيو، اخذه يمين شمال يمين شمال بطريقة ذكية، سدد الكرة بطريقة زاوية 90. اي هدف هو الاجمل ليكون هدف البطولة؟ اذا بنحكي على القوة طبعا اردا جولر صاروخ، اما اذا بنحكي على الذكاء فينا نقول لامين يامال. بس اذا بدنا نحكي بشكل منطق وناخذ مجريات المبارتين، ما بتقارن بين هالهدفين بالمرة. اذا بتحكي عن المباريات، انك تسجل هيك هدف على قبرص غير انك تسجل هيك هدف على المنتخب الفرنسي، انك تسجل قدام لعيبة مش معروفين غير انك تسجل قدام لعيبة عالمية وبنص نهائي بطوله اليورو. نقطة على السطر.